اساس نعاونوا. كي مشينا لقيت الناس كاع يروحوا لواحد ال côté، انا نروح directement نشوف، فهمتني؟ لقيت هذيك الحكة هذيك la scène اللي كان راح يدير له هكا، راح يدير له بال pistolet هكا، كان راح يذبحوا هكا. واش عليك؟ قلت له شغل، قلت هذيك الهضرة تاعك، قلت له لا يرفد عليه في الاول، قلت له قطع له راسه هكا. تبعنا حتى commissariat، تبعنا جاو ومن بعد خرجوه، ومن بعد جماعة يقولوا خرجوا خرجوا، وكي خرجنا وصدموا ضربنا، انا ضربت شوها لي يا سي طريق parfois كيما هذاك ما كاش، ما عندناش العقل في ال moment هذيك. الشعب قالوا صدموا شعب، ضربوا، انا صدمت، ضربت وقست عليه. كانوا يقولوا كاع هو اللي شاعل النار، كاع هو. بات لنا الصح شيف، حتى انا دخلت، صح دخلت لداخل، انا دخلت ال véto، صح دخلت ال véto، حسبت لي شغل هو اللي حرق كاع هكا، قالوا كان يقولوا هو اللي حرق. دخلت ضربته بدبس، ضربته في وجهه، صح ضربته في وجهه، كان بصح كان شغل كان معمر بالدم، كان وجهه مخسر شوية. وبعد كي شغل جبدوه direct للبار، كنت لابس هذاك تريكو الصفر. هذوك الزوج اللي داو حكموهم داخل ال commissariat، فهمتني؟ نقولوا par داروا لهم la protection تاعهم. وال troisième هذا اللي مات الله يرحمه ويوسع عليه، جابوهم la police داخل ال fourgon. قلت له كاين cellule de renseignement اللي راهم يقولوا باللي هذا جاو بالطوموبيل sans matricule وقلبوها. d'ailleurs هذا واش درنا، حشاها لنا في حاجة، انا حشاها لنا في حاجة. قال له صحيبو couper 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 عليهم، déjà هذا العبد راهي رايحة كاع عليه، راك تشوف كيفاش jeune صغير تروح تباسي. هو واش دار؟ لاحها في les réseaux sociaux. كنا à peu près عنده واحد 17 18 à peu près. دخلت ال véto، دخلت كلش مفتوح، شوف انا ما مسيت حتى باب ما والو. قالوا لي ارواح تشوف الى هذا، الجماعة يكونوا واقفين تما، كاين بزاف وتشوفهم déjà في التصاور، انا شفتهم في ال réseaux sociaux، في les réseaux sociaux اللي عرفتهم اللي نعرفهم اسماواتهم ديكلاريتهم. دخلت عند السيد كما يقولوا سقسيتو، قال لي تعيش شوف كاش ما تقول للجماعة على اسمانه تاع بيلا، وقال لي ال carte d'identité تاعي وانا حوستها باش رفدتها، كي رفدتها وزدت رفدت ال portable تاعو. كون انا صريح في كلش، كي حبط انا ما بغيتش كاش واحد يخطف، d'ailleurs خاطفوهم لي من بعد carte d'identité biométrique، قالت لهم الاسم تاعها السيد، قلت لهم اسمعوا c'est bon، قلنا الاسم تاعو، خلوا دوكا السيد ايدونتيفيوه مع la police. le nom de famille والله ما شفيت عليه، بصح le prénom شفيت عليه، جمال. استاذ علوم اسلامية ثانوية عبد الرحمن الايلولي الاربعاء انا ثلاثة، وانا كنت من داير ال live، دورت التليفون عندي parce que التليفون كان هكذا لهيه، وليت دورته عنده قلت له شوف هاو السيد اللي حرق ام حرقوه.